خلينا نشوف شو فيه. هي هي يا شباب السمامة. خبرانات على آخر مرة ما شاء الله. خذ خذ حطها في الكيس هون. وهي الثانية يا شباب. شوف تشكيلة الجناحين، طلع مطولهن والذيل، سبحان الله. طلع كيف هالتشكيلة. شيء بجنن.